أما هذه القصيدة فأنا أتحمل مسؤوليتها. نحن بقدر ما نشيد بالمجاهدين، وبصراحة خصوصا الطبقة المثقفة اللي هي طبقتكم هي المعول عليها لبناء العراق وتصحيح الأخطاء. بقدر ما نشيد بالمجاهدين لابد أن نقول للفاسد أنت فاسد، والطاغي أنت طاغي، والسارق أنت سارق. لهنا يا شعب، لهنا يا شعب، والزم حدودك عاد. لهنا يا شعب، والزم حدودك عاد. كفى تسقيط بالناس السياسية، كلش واقفة ومو لايق اصلا، عيب. شنو يبوقونكم قابل حرامية؟ لهنا يا شعب، والزم حدودك عاد. كفى تسقيط بالناس السياسية، كلش واقفة ومو لايق اصلا، عيب. شنو يبوقونكم قابل حرامية؟ واذا دم الرميله بحلق شرم الشيخ، واذا نخلة دبي صارت عراقية، شنو لكم فضل على الوادم وتحجون؟ هذا فضالة الخدمة الجهادية. الهي الهي بجاه كل من عنده يمك جاه، موسى وعصته ترجعهم علي. اريد البرلمان يشق شق النيل، والناس اللي بقلبه كون ما هي. اعترفنا لك مجاهد، هاجرت ضحيت، خلي الناس تسمع تشهد علي. قلنا لك جهادك تاج فوق الراس، مو معناتها تلحس المالية. اعترفنا لك مجاهد، هاجرت ضحيت، خلي الناس تسمع تشهد علي. قلنا لك جهادك تاج فوق الراس، مو معناتها تلحس المالية. على صخام الوجه، على البوق، على الفرهود، على شنو هطيكم 80%؟ جنابك كنت تاكل بيتزا بتكساس، وانا سنين يوسف على الرسنديه. على صخام الوجه، على البوق، على الفرهود، على شنو هطيكم 80%؟ جنابك كنت تاكل بيتزا بتكساس، وانا سنين يوسف على الرسنديه. بس ارد افتهم، ماكل فصم وياي؟ شنو بسوق الهرج بايع الزوليه؟ بس ارد افتهم، ماكل فصم وياي؟ شنو بسوق الهرج بايع الزوليه؟ بعت البيت مفرد باب يلحق باب، حطيت بمكان الباب كونية، ابنك شاهبك ما مش ربع تنطيه، رايح للدوام بغير يومية، هم ملاق ابوك مدنق وخجلان، من يم قصته مقرضه الشفيه، طحنت شعير متخرب شكر بقلاص، امك راقصه بجيه الكمية. بس ارد افتهم، ماكل فصم وياي؟ قل لي. بس ارد افتهم، ماكل فصم وياي؟ شنو بسوق الهرج بايع الزوليه؟ بعت البيت مفرد باب يلحق باب، حطيت بمكان الباب كونية، ابنك شابك ما مش ربع تنطيه، رايح للدوام بغير يومية، هم ملاق ابوك مدنق وخجلان، من يم قصته مقرضه شفيه، طحنت شعير متقرض شكر بقلاص، امك راقصه بجيه الكمية، اركبها بصاحيه طلعها خلينا نشوف، طفت بيها الجقاير مثل رجليه. شو بالله ذاناتك، شو بالله ذاناتك زين موجودات، ولد الخايبة صاروا فراريه. اركبك صاحية طلعها خلينا نشوف، طفت بيها الجقاير مثل رجليه. شو بالله ذاناتك زين موجودات، ولد الخايبة صاروا فراريه. لو منك احط بكل ركن تمثال، وخلق الله تجي تسجد لي يومية. على كل جنسية عندك روح اخذ برميل، لا بل اخذ بيره على كل جنسية. قول براحتك كل شيء تريده يصير، ما لومك، شفت خير ما بيه. لو عندي شعب خلاكم تقرون، اللي خدمة قلق عشرة البعثيه. السلام عليكم.